ابني، انتبه وركز وياي. السؤال الأول: مفاتيح الغيب خمسة لا يعلمها إلا الله، اذكر واحدة منها. الصفنة مو لك ابني، جاوبني. هاي شنو؟ مفاتيح الغيب، اذكر واحدة منها. استاذ، انت تقول هن خمسة ولا يعلمهن الا الله، يا هو انا حتى اعلم من عم؟ انت يا مدرس، تروح. دمشي لك. يا روح يا معود. يلا يشن، يلا، تاخرنا، قوم يلا. وين اقوم؟ بس امشي. بس اصبر، خل ادور هاي. شنو هي؟ جاي تدور؟ بس اصبر، هاي الجنسية من وين وقعتها. انت ما تقول لي شو تسوي بالجنسية؟ خابصنا بيها. ايش تسوي بيها؟ اجر بيها دريل، اجر بيها عربانة، اجر بيها تنكر، كل شيء تسوي بيها، حتى بطانية بالزيارة تأجر بيها عادي، ترى هاي تفيد حالك، يلا.